حكاية النهاردة مش هتسمعها في أي مكان تاني، وده لأنها جزء من صفحات التاريخ المجهولة واللي عمرها ما كانت هتظهر إلا في جلسة من لحظة صدق. سواء سألت نفسك أو ما سألتش، ليه أوكرانيا تحديدا اللي عليها خط أحمر واللي بتخانق عليها الشرق والغرب واللغز يعني في أوكرانيا نفسها، ولا الموضوع ليه قصص وحكايات صادمة حرفيا واللي أهم أبطالها المسكوت عنهم مجموعة كده من أباطرة المال اليهود زي روكفيلر وروزفلت وغيرهم كتير، وواحد من أهم زعماء الاتحاد السوفيتي نفسهم واللي تقريبا كده اداها لهم على طبق من ذهب والمقابل 20 مليون دولار ده في بداية العشرينات. وليه شبه جزيرة القرم المكان الصغنطط عند البحر الأسود بيحضر كده كل ما بتيجي سيرة أوكرانيا؟ هي الفكرة في أوكرانيا نفسها ولا القرم حكاية أكبر بكتير قادرة تخلي عرين الدب الروسي بكل زهوته محبوس حرفيا وبعيد عن بحيرته الحلوة الدافية اللي بيحب كده يتدفى فيها، وواحدة من أكبر قواعده البحرية. ده بسببها وزير خارجية الاتحاد السوفيتي طلق مراته. لا أنا كده بدأت أقلق، ناقص تقولي إنه كان هيبقى وطن قومي للي انتوا عارفينهم يعني ولا حاجة. أدينا هنشوف. نحضر مشروبنا الدافي بقى في التلج ده ونيجي نشوف أصل الحكاية. معاكم سميرة عبد الغني ودي قناة اقرأ لي كتابها. في 2014 وبعد ما ظهرت كده الأزمة الأوكرانية، لأنها مش أول مرة تحصل في 2023، رجعت كده كل ذكريات الماضي وكل اللي ارتبط بيها من تاريخ وصفحات مجهولة عن سؤال مهم جدا: يا ترى فعلا الولايات المتحدة حاولت تشتري شبه جزيرة القرم عشان تحولها وطن قومي للي انتوا عارفينهم في أوائل العشرينات؟ وهل فعلا فلاديمير لينين رهنها مقابل 20 مليون دولار واللي بعده جه ستالين حاول ان هو ينفذ نفس الوصية، واللي مش بس كان الهدف منها ان هي تكون حكم ذاتي والجو ده، الموضوع كان اكبر من كده لدرجة ان هي وصلت ان هي تكون زي جمهورية كده مستقلة في نفس التوقيت اللي الرئيس الامريكي الاسبق ترومان كان بيحاول يخلي البحر الاسود من اي اسطول سوفيتي ويحصل كده تدخل بشكل ما يحولوها من تبعيتها لروسيا لأوكرانيا، قال يعني كده بيحافظوا عليها. لكن هنشوف بقى خلال الكلام في الحلقة دي هل فعلا تم الحفاظ عليها بالشكل ده ولا القصة ليها حكايات تانية. وتحضر هنا الكلمة الأخيرة للدب الروسي عشان يرجعها لأحضان وطنها الأم ويستموت عليها تماما. وهنا لازم نسأل سؤال: هي مهمة قوي كده عشان يتخانق عليها أكبر إمبراطوريات على مر التاريخ؟ دي مجرد شبه جزيرة يعني صغيرة جنوب البحر الأسود. لكم أن تتخيلوا أن مجرد شبه الجزيرة دي اتخانقت عليها حرفيا أكبر الإمبراطوريات على مر التاريخ، بداية من الإمبراطورية العثمانية في 1854 واللي برغم انتصار العثمانيين فيها على القوات الروسية إلا إنهم رجعوا مرة تانية واحتفظوا بيها في 1874 عشان تفضل هنا روسيا محتفظة بيها والأوضاع كلها تمام لحد ما تظهر الولايات المتحدة والجانب اللي انتوا عارفينه ويحطوا كده عينيهم عليها وعايزينها تكون زي وطن ليهم. طب يا ترى إيه الميزة اللي فيها يعني مخلية كل الخلافات والخناقات دي بتحصل عليها؟ خلينا نشوف في حكاية القرم. يمكن بشكل أو بآخر سمعنا عن أزمة أوكرانيا في 2014 واللي مواطنين القرم كانوا عايزين ينفصلوا عن أوكرانيا ويروحوا تحت الحكم الروسي. لكن الموضوع ده هيفرق معاهم في إيه؟ وتيجي هنا لحظة المفاجآت اللي كانت صادمة للجميع على لسان واحد من أهم الرجال في التوقيت ده، وهو ميخائيل بولترينين رئيس الحكومة في التوقيت ده. ميخائيل بولترينين هو أول وزير إعلام للرئيس الروسي الأسبق بوريس يلتسين ونائبه الأول في رئاسة الحكومة الروسية. وكل القصة اللي هنتكلم عنها في حكاية النهاردة اطلع عليها شخصيا من وثائق أرشيف الKGB بحكم تكليفه برئاسة لجنة الكشف عن وثائق الKGB وقتها، واللي وضح فيها كده صراحة الرغبة اليهودية تجاه شبه جزيرة القرم واللي فعلوه وقتها من الاستماتة على تحويلها لوطن قومي بدلا عن الدولة اللي احنا طبعا عارفينها. الكلام ده حصل في أوائل العشرينات، واللي أكد وقتها ان أبطال القصة اللي هنسمعها النهاردة هم ستالين وروزفلت وجولدا مائير. في واحدة من حلقات برنامج لحظة صدق للتلفزيوني المعروف الروسي أندريا كارلاوف وضيفه ميخائيل بولترينين نائب رئيس الحكومة الروسية في التوقيت ده، قال كده نصا: ستالين اضطر يهجر مواطنين القرم وقتها ويوديهم لسهوب سيبيريا وكازاخستان، وده كان تحت ضغط كده أمريكي وقتها بهدف إخلاء التام لشبه جزيرة القرم من كل مواطنيها. والهدف إيه؟ توطين الأشخاص اللي انتوا عارفينهم
بدل من المواطنين الأصليين لشبه جزيرة القرم. واللي قال وقتها ميخائيل كده نصا: أمريكا وقتها كان هدفها الأسمى والأكبر هو انتشارها على ضفاف منطقة البحر الأسود، وده اللي كان هيعزل الاتحاد السوفيتي وقتها تماما عن البحيرة الدافية الهادية، المكان الوديع الصغير ده اللي يبان مألوف جدا وأليف جدا، إلا إن عليه مشاكل خلال القرون ما بين الإمبراطوريات العظمى ملهاش حدود. ميخائيل حرفيا اتكلم في قصص وفي حكايات كانت صادمة لكل اللي بيسمعها في الوقت ده، واللي بتبدأ أول حلقاتها وأول سنواتها بعد ثورة أكتوبر في 1917، أو اللي بيسموها الثورة البلشفية في روسيا وقتها، واللي من بعدها كده دخل الاتحاد السوفيتي في أزمات مالية وأمور صعبة جدا اقتصاديا. مين بقى اللي كان بيراقب الوضع ده وشايف الموضوع ويحاول يتدخل خلال الأزمة المالية؟ بالظبط كده هم الأشخاص اللي انتوا عارفينهم. وزعيم الاتحاد السوفيتي في التوقيت ده هو فلاديمير لينين كان عنده مشكلة كبيرة جدا مواجهاه، انه يعيد بناء الدولة مرة تانية بعد كل اللي حصل فيها. ونوصل هنا ل 1922، وهي السنة اللي نجحت فيها اللجنة اللي هي بتتسمى جوينت، كان هدفها هو تقديم الدعم ليهود شرق أوروبا. في الوقت ده تحديدا اللجنة دي نجحت فعلا في إقناع لينين بأهمية انه يشتري صكوك مالية قدرها 20 مليون دولار بنسبة فايدة 5%، واللي كان مطالب انه يبتدي فترة السداد من 1945. كان الشرط هنا انه يتم السداد خلال 10 سنوات. ضمان ايه بقى؟ هو الضمان ده الحكاية اللي احنا اصلا بنتكلم فيها، أجود أراضي شبه جزيرة القرم، واللي تم تقدير مساحتها وقتها ب 375 ألف هكتار من أجود أنواع الأراضي وقتها. لكم أن تتخيلوا أن لجنة جوينت أو اللجنة اليهودية الأمريكية كانت بتتأسس من 1914، معنى أن التخطيط ما كانش مجرد واقف على الثورة اللي حصلت وقتها في 1917. الحكاية كانت بدأت فعلا قبلها بسنين طويلة، وأيا كانت الأسباب وقتها إلا أن لينين قبل بكل الشروط. مين اللي جه بعده واضطر أنه يلتزم بنفس الشروط اللي وقعوا وقتها مع الوكالة اليهودية في 1929؟ وتم الاتفاق وقتها على إنشاء اللي اتسمى بكاليفورنيا القرم. وهنا وعشان يأكدوا على الاتفاق قوي يعني ويأكدوا على ان هيتم تنفيذه، بدأوا يقدموا كتير من العروض، الإغراءات الكتيرة، زي مثلا إمداد شبه جزيرة القرم بأحدث المعدات والآلات الزراعية الأمريكية. وعملوا كمان معرض في موسكو نفسها للمعدات دي اللي قالوا إن هم هيرسلوها لشبه جزيرة القرم. وبرغم مرض لينين الشديد جدا إلا إنه اضطر وقتها إنه يزور المعرض ده، وده بعد محاولة ما تمتش بنجاح. وهنا ومن التوقيت ده بالأخص بدأ يتدفق كتير جدا من اليهود على شبه جزيرة القرم، ويبدأوا إن هم يعملوا المزارع التعاونية اللي كانوا بيسموها في الوقت ده الكوليخور، واللي بلغ عددها 186 مزرعة. ولكم أن تتخيلوا أن المشروع ده كان حرفيا بدأ يتم وبدأ تنفيذه على أرض الواقع، لدرجة أن بدأ فعلا صرف أول القروض المالية اللي لو تقاعس أصحابها على أن هم يسددوها في وقتها، كان أصحاب الصكوك دي هيبقى ليهم أحقية في ملكية الأراضي اللي اتفقوا عليها في شبه جزيرة القرم، واللي كان منهم 200 من اليهود الأمريكيين، واللي منهم روزفلت وروكفلر وكتير من الاقتصاديين المعروفين. الجزء اللي جاي ده محتاج تركيز قوي جدا، لأن في تغيير لكل الحكاية. كل القروض اللي احنا كلمنا فيها بدأت تروح بطريقة مباشرة ليهود القرم من غير رقابة الميزانية الاتحادية للدولة السوفيتية وقتها، وده اللي استفز جدا مواطنين القرم اللي حاولوا كده يثوروا على الموضوع بشكل ما، زي انهم كانوا بيمنعوا منع تام اي دعم او اي قطارات توصل للمكان ده، لدرجة ان بعض الاحيان كانوا بيضطروهم ان هم يرجعوا مرة تانية للمكان اللي جم منه. وهي اللحظة اللي ستالين بدأ يدرك فيها خطورة الموقف، عشان هنا يتخذ قراره ان استحالة يتم بناء مقاطعة يهودية في المكان ده، ممكن يتم بنائها لكن في اي مكان تاني غير شبه جزيرة القرم. وده القرار اللي خده في 1934.
لأن وبعد كل اللي حصل تأكد تماما ان الموقف ده لو حصل او الموضوع ده لو اتنفذ هيكون في اختلافات كبيرة جدا في الاتحاد السوفيتي، وبالفعل الموضوع يبتدي يهدى يعني بشكل نسبي، إلا إن يحصل الحدث اللي يرجع الموضوع مرة تانية ويرجع الكلام مرة تانية ليه ويظهر على الساحة، وهي الحرب العالمية التانية. روزفلت وهو رئيس أمريكي سابق فاتح ستالين بشكل مباشر في مؤتمر طهران في 1943 بأنه لازم يلتزم بكل الاتفاق اللي تم الاتفاق عليه، واللي كان هدفه إقامة مشروع كاليفورنيا القرب، وده اللي قاله نصا ستالين لزعيم يوغوسلافيا وقتها، وده اللي اتنشر كده نصا في صحيفة أرجومنتي إيفاكتي وهي صحيفة روسية. لوقتها صارح كده روزفلت ستالين بشكل مباشر جدا انه هيتم وقف برنامج لاند ليز، واللي كان هدفه التقديم الدعم والمساندة الاتحاد السوفيتي وقتها في الحرب العالمية الثانية، انهم كمان مش هيحاولوا يتدخلوا بأي طريقة كانت بهدف تقليل كده الضغوطات على القوات السوفيتية. وكان الهدف هنا واضح وصريح، يرحلوا مواطنين شبه جزيرة القرم، مقابل كده يتم تهجير مزيد من اليهود شبه جزيرة القرم في الوقت ده. وسواء كنت متفق مع ستالين أو مختلف معاه، إلا إنه سياسي محنك جدا، وكان مدرك تماما إن مصالح أمريكا في الوقت ده ما كانتش مجرد خدمة يعني لليهود وقتها، لكن كان في مصالح كده جيوسياسية داخلة في الموضوع، واللي طبعا أهمها هو انتشارها على حدود البحر الأسود، وده في حد ذاته كان هيديها قوة جبارة. هنا ستالين ما رفضش الموضوع بشكل مباشر ولا حاول ان هو يعلن عن نواياه وقتها، هو فعلا أقر الموضوع لكن بطريقة ملتوية شوية، زي انه بدأ يحط بعض الاشتراطات كده، يعني بيعرض شروطه على الجانب التاني، زي مثلا ان الجمهورية دي تكون جمهورية ذات حكم ذاتي ومش جمهورية مستقلة بشكل كامل. والحاجة التانية ان هو طالب ان القيادة او قيادة الجمهورية دي تكون تحت حكم لازار كاجنوفيتش مش سولومون ميخيلسون، وطبعا يعني الاسمين اصعب من بعض فمحدش ينتقد خالص نطق الاسماء لو سمحتوا. ولكم ان تتخيلوا ان ستالين وعشان يكمل في الخطة بتاعته كمان طلب زيادة القرض المالي ل10 مليارات دولار للمساهمة في اعادة اقتصاد ما بعد الحرب. وهنا ستالين كان متخيل ان الجانب الامريكي اليهودي وقتها ما كانش هيقبل كل الكلام ده، المفروض ان هو اتفاجئ بان هم فعلا قبلوا كل الشروط اللي هو قال عليها. وهنا ستالين حس كده ان هو في ورطة، وهنا نوصل لإعلان مؤتمر بازل واللي كان خيط النجاة بالنسبة لستالين ووعد بلفور الغني عن التعريف، والاتنين اتكلمت عنهم في حلقة بكامل تفاصيلها موجودة على القناة، فمش هقدر أعيد نفس الفكرة هنا تاني، أسيب لكم الفيديو في الوصف تقدروا تشوفوه وتكملوا الحلقة. الفيديو ده حرفيا فيه تفاصيل كتير جدا مهمة جدا تعتبر تكملة للحلقة اللي احنا بنتكلم فيها دلوقتي. هنا بقى ستالين وعشان يخلص نفسه منهم بلا شعوب تانية بيهم لفترات من الزمن، زي انه قبل بكل الطلبات اللي الجانب الامريكي قالها واعلن استعداده لتنفيذ والتزام اتجاه انشاء وطن قومي لليهود، لكن مش في القرم. وده لما وافق كده صراحة على ترحيل اكبر عدد منهم، مش بس كده تزويدهم كمان باجود انواع الاسلحة الالمانية وتوفير اي مساعدات او اي امدادات ممكن يحتاجوها عشان ينفذوا المخطط، لدرجة انه اعطى تعليمات بشكل مباشر لتشيكوسلوفاكيا وبلغاريا بامداد اليهود هناك بكل حاجة هم محتاجينها. ودي حاجة تفسر لنا ليه هو اول واحد اعترف باسرائيل أول ما بدأت إن هي تتكون في 1948. وبرغم كل اللي هو عمله إلا إنه كان خايف من أي ضغوطات كده يلجأوا ليها للمحاكم الدولية عشان يلتزم بالوعود اللي كانت عليه من تسليم لشبه جزيرة القرم، اللي كانوا بيخططوا إن هم يضموها مع مقاطعات زي كراسنودار اللي بتضم سوتشي والمدن التانية اللي بتجاورها على مدار ساحل البحر الأسود، حد الحدود بقى مع أبخازيا وتراكيا الشرقية وأراضي زي مقاطعة أوديسيا وخيرسون في أوكرانيا غربا. ولكم أن تتخيلوا أن الجزء البسيط جدا واللي هي شبه جزيرة القرم لو ده كان حصل كان هيعزل الاتحاد السوفيتي تماما عن البحر الأسود وهيحرمه من أكبر قواعده البحرية في سيفاستوبول في جنوب القرم. وللسبب ده
قرر ستالين ورفاقه وقتها يدوروا كده على يعني أي طريقة كده قانونية يستبقوا بها الأحداث، عشان حتى لو حصلت مطالبة يبقى هما كمان في الأمان. والحل ده وجدوه في تحويل تبعية شبه جزيرة القرم من روسيا الاتحادية لأوكرانيا، وده اللي حصل فعلا واللي عمله خروشوف بعد وفاة ستالين في 1953. وبكده تتحول بشكل رسمي تبعية شبه جزيرة القرم للاتحاد السوفيتي لأوكرانيا. لكن يا ترى كان هو ده الحل فعلا؟ وهو ده نفس السبب اللي بيخلي كل ما يتذكر اسم أوكرانيا يتم ذكر شبه جزيرة القرم، كاليفورنيا القرم. واللي يحصل بعدها الأزمة الأولى لأوكرانيا في 2014، واللي تحصل بعدها في 2023 بالأحداث الكتير قوي اللي حصلت في الوقت ده، واللي طبعا محتاجة حلقة لوحدها لأن وقت الفيديو مش هيستوعب التفاصيل دي كلها. لكن في حلقة مهمة جدا على القناة اسمها الضوء الأخضر لأوكرانيا، بتتكلم عن جزء مهم جدا في الموضوع ده، سيب لكم الرابط بتاعها في الوصف. وكده اكون شاركت معاكم اصل حكايه القرم. لو شايفين المحتوى مهم ويستحق اتمنى انتوا تدعموه وتشاركوه مع غيركم، واي حد جديد معايا في القناه وبيشوفني لاول مره يسعدني جدا اشتراكك كمان عشان توصلكم كل الحلقات الجديده اللي بتوصل على القناه او بنزلها باستمرار على القناه. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.